الجزء التاسع والأخير. هل أنت إذن التي أرسلت إلي ذلك الخطاب؟ لا مطلقا، إنني لم أرسل أي خطابات. هذا يعني أن التي أرسلت الخطاب امرأة أرادت أن تنتحل شخصية مارتن بعد أن علمت بمسألة خطبتها السابقة لإدموند. فقالت الليدي ويست: هذا هو التفسير الوحيد، ولا شك أنها كانت تستهدف الحصول على نصيب إدموند من الثروة. إذن لابد من إبلاغ الأمر لمفتش كرادارك. ثم ابتسمت وقالت لليدي ويست: لأشد ما أنا سعيدة إذ علمت أنك كنت خطيبة أخي إدموند السابقة، وأنا سعيدة بمعرفتك يا مس إما. لقد حدثني إدموند عنك كثيرا. وبعد انصراف الليدي ويست تراخت إما في مقعدها وقالت لنفسها بارتياح: إذن فإن هذا يعني أن المرأة القتيلة لا علاقة لها بأسرتنا، وهذا وحده يرفع عن كاهلنا عبئا كبيرا. عاد هارولد إلى بيته مرهقا مكتئب السمات، مشغول الفكر بالكارثة المالية التي توشك أن تؤدي إلى إفلاسه في أي لحظة. وفي البيت وجد زوجته الليدي أليس كرينكنثورب تستعد للخروج إلى حفلة ساهرة، ونظر إليها بعد أن تبادل معها كلمات قليلة، وقال لنفسه: لماذا تزوجت هذه الفتاة العجفاء؟ لقد ظننت أن مكانة أسرتها سوف تدعم مركزي في الأسواق المالية، وكل ما وجدته في النهاية أنني أنفق معظم دخلي على مظاهرها وحفلاتها ورحلاتها. ثم عاد يفكر في وضعه المالي السيء ويقول لنفسه: لقد مات ألفريد المسكين على حين كان الأفضل أن يموت ذلك العجوز الحارس على الثروة. لو أنه عاش فترة طويلة لانتهى أمرنا جميعا إلى التسول. وقالت له زوجته في عدم اهتمام: لقد جاء طرد صغير باسمك، إنه على المائدة في الصالة، ألم تره؟ فأومأ برأسه وقال: نعم، ولكنني لم أفتح، لقد ذكرتني. واستدعى أحد الخدم وطلب منه إحضار الطرد الصغير، ولما جاءه به فتحه فوجد علبة صغيرة تحتوي على الأقراص المنومة التي اعتاد أن يتناولها قبيل النوم في الأسابيع الأخيرة. وكان مع الطرد رسالة صغيرة مكتوبة على الآلة الكاتبة مؤداها أن تعليمات الدكتور كومبر تقضي بتناول قرصين قبل النوم مدة 3 أيام. وقطب هارولد جميله وقال: عجبا، لقد طلب الدكتور كومبر ألا أتناول المزيد من هذه القراص بعد أن تحسنت حالتي. ظهرت الليدي أليس، فهزت الليدي أليس كتفيها وقالت وهي تهم بالانصراف: المرجح أنك أخطأت الفهم، لا شك أنه طلب منك ألا تنسى تناول المزيد منها، فإن حالتك النفسية في هذه الأيام ليست كما ينبغي. وقال هارولد بعد أن فرغ من خلع ملابسه وارتداء ملابس النوم: نعم يا عزيزتي، هذا هو المرجح. ثم تناول قرصين وابتلعهما بجرعة كبيرة من الماء. حيرة المفتش كرادارك. قال المفتش كرادارك في اكتئاب وهو جالس مع المس ماربل في غرفة الاستقبال بمنزلها الصغير: لا أعتقد أن هناك إنسان فاشل في شيء كما فشلت أنا في كشف غوامض هذه الجريمة كلها. فقالت المس ماربل مواسية: لا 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 لا، لقد بذلت كل ما في وسعك من جهد يا عزيزي كرادارك. حقا؟ وماذا كانت النتيجة؟ تسمم أفراد أسرة كاملة، موت اثنين منها، ألفريد أولا ثم هارولد. فقالت جين ماربل مفكرة: نعم، مات هارولد مسمما بأقراص منومة. إنها وسيلة شيطانية. أنكر الدكتور كومبر أي علاقة له بتلك الأقراص، ولكن الثابت أن هذه العلبة مرسلة من بيت آل كرينكنثورب. هكذا؟ نعم، إنها علبة فارغة كانت ليدي المس إما وكانت لدى المس إما، ولا شك أن القاتل سرقها واستغلها لأغراضه. وأي نوع من السم كانت تحتويه تلك الأقراص الخادعة؟ سم الإيكوتين، ولست أدري ماذا سيحدث بعد ذلك. لقد استدعينا حكم دار هذه المنطقة من سكوتلاند يارد لمعرفة ومعاونتنا في كشف غوامض جريمة واحدة، فماذا كانت النتيجة؟ بدلا من أن نكشف غموضها إذ بالجرائم تتوالى ونحن مكتوفو الأيدي. ثم ابتسم في شحوب وأردف قائلا: إنني آسف يا مس ماربل إذ ألقي عليك بمتاعبي. قالت مس ماربل: لا داعي للأسف، لا داعي للأسف. إنني لا أعرف من الذي قتل ألفريد بالسم، ولا أعرف من الذي أرسل الأقراص السامة لهارولد، ولا أعرف من هي تلك المرأة القتيلة بعد أن ثبت أنها ليست مارتن، ولا أعرف من الذي قتلها، ولا أعرف لماذا جاءت إلى مزرعة آل كرينكنثورب، ولماذا وضعت في تلك المزرعة، ولما وجدنا تلك القصاصة من المظروف المكتوب بخيط يد إما. فقالت جين ماربل: ألا يمكن أن تكون أن سترافيسكي راقصة الباليه؟ لا، لقد أرسلت لنا بطاقة من جامايكا إلى إحدى زملائها في فرقة الباليه.
إن أي إنسان يستطيع أن يدبر طريقة يمكنه بها إرسال مثل هذه البطاقة باسم أنا سترافيرسكي يثبت كذبا أنها لا تزال على قيد الحياة، ولا سيما أن الأوصاف القتيلة تنطبق إلى حد كبير على أنا سترافيرسكي هذه. وهز كرادارك كتفيه وقال: ولكن ما علاقة هذه الراقصة بآل كرانكنثورب؟ ولماذا جاءت؟ ولماذا قتلت؟ وغمغمت جين ماربل قائلة: ومن يدري؟ وعاد كرادارك يقول: وهناك الرسالة التي تلقتها إما باسم مارتن كرانكنثورب، لقد ثبت أن مارتن الحقيقية هي الليدي ويست. إذن فمن تكون صاحبة الرسالة؟ ولماذا أرسلتها؟ ولماذا عدلت في آخر لحظة عن الزيارة؟ وأخيرا لماذا جاءت لكي تقتل في المزرعة؟ فقالت المس ماربل: لا تنسى أنها لم تأتي إلى المزرعة وهي على قيد الحياة، وإنما جيء بها بعد مقتلها. فنظر كرادارك إليها بذهول وقال: ماذا تعنين؟ هل نسيت أنها قتلت في قطار 1:30 ثم ألقيت من نافذة القطار على الجسر القائم في قلب المزرعة، ثم أخفيت جثتها بعد ذلك في التابوت الحجري. نعم، ولكن المفتش باكون فتش المكان والملابس تفتيشا دقيقا دون أن يعثر على شيء. فكيف وصلت تلك القصاصة من المظروف إلى مخزن سخان المياه؟ فقالت المس ماربل: لا شك أنها وضعت هناك عن عمد لكي يعثر عليها أحدهم، فقد كان المعروف أن الشابين ألكسندر وصاحبه يبحثان عن بعض الأدلة، أي أن الذي دس تلك القصاصة كان واثقا بأن أحد الشابين سوف يعثر عليها. ولكن لماذا؟ إنني أكاد أفقد عقلي. يبدو لي أن الأمر أبسط مما نظن يا مستر كرادارك. فنظر إليها في ذهول وقال: ماذا تقولين؟ هل تعرفين مثلا من تكون المرأة القتيلة؟ فتنهدت المس ماربل وقالت: إنني أعرف من ناحية ولا أعرف من ناحية أخرى. فقال كرادارك وهو ينهض للانصراف: وأنا لا أكاد أفهم شيئا على الإطلاق. وعند الباب توقف وقال: هذه عزيزتك لوسي آتية لزيارتك. إن جمالها ونضارتها وانتعاشها ونجاحها في الحياة فوق ما أطيق في هذه الآونة التي أشعر فيها بالفشل التام. طاب مساؤك يا مس ماربل، قالت لوسي بعد أن تراخت في مجلسها وبعد أن تبادلت حديثا عاديا مع المس جين ماربل. أتعرفين يا مس جين أنني أعتقد أن نصوص الوصية التي كتبها عميد أسرة كرانكنثورب هي السبب في كل هذه المآسي؟ وتنهدت المس ماربل وقالت: هذا محتمل جدا. إن الإنسان أحيانا يرتكب الجريمة من أجل المال، والطمع في المال الكثير هو شر البلايا. ثم أردفت قائلة وكأنها تحدث نفسها: قد يرتكب الإنسان ما جريمة للنجاة من مأزق خطير أو لتحقيق هدف معين، ولكن نجاحه في الإفلات من العقاب يغريه بارتكاب جرائم أخرى تحقيقا لأهداف أخرى، مثل الطمع في المزيد من المال. هل فهمتي؟ نعم، ولكن ما علاقة هذا كله بتلك الأحداث؟ إنها لها علاقة وثيقة. لو أننا فكرنا بطريقة منطقية ألا نطلق ما أي شخص له علاقة بهذه الأحداث دون أن نحلل موقفه ونبحث عن ماضيه ونضعه في دائرة الشبهات. حتى لو كنت أنا هذا الشخص يا مس ماربل، حتى لو كنت أنت يا لوسي. فابتسمت لوسي وقالت: ولكن ما هي الأهداف التي أريد أن أحققها من هذه الجرائم؟ الإجابة عن هذا السؤال هي التي تبعدك عنك الشبهات. فقالت لوسي: ولكن الإجابة عن هذا السؤال نفسه تركز الشبهات حول الباقين من أفراد أسرة كرانكنثورب: سيدريك وبرايان، إسلي وإما. لا، إن إما ليست رجلا طويلا خمري اللون أسود الشعر. لا يا عزيزتي، إن إما ليست لها علاقة بهذه الجرائم. وكذلك برايان إسلي، ماذا سيستفيد من القضاء على أفراد هذه الأسرة؟ إن ابنه ألكسندر هو الذي سوف يرث التركة كلها، أي أنه هو شخصيا لن يستفيد شيئا. فابتسمت العجوز ماربل وقالت: ولكنه يمكن أن يرثها بدوره في حالة وفاة ابنه ألكسندر. فشهقت لوسي وقالت: أتعنين أن من الممكن أن يقتل أبو ابنه لكي؟ إن هذا احتمال بعيد ولكنه غير مستحيل. لقد حدثت جرائم كثيرة من هذا النوع. حسنا، لا داعي للقلق. إن صديقتي المسز ماكلودي سوف تحضر غدا من سيلان. لقد أبرقت إليها منذ 3 أيام طالبة حضورها لتتعرف على القاتل، ولا شك أننا سنعرف النتيجة في أقرب فرصة بعد وصولها. وفجأة ابتسمت المس ماربل في مكر وقالت للوسي: والآن صارحيني، من الاثنين تتمنين أن يكون القاتل؟ ماذا تعنين يا مس ماربل؟ أعني أيهما تتمنين أن لا يكون القاتل، سيدريك أم براين إسلي؟ فضحكت لوسي وقالت وهي تنهض للانصراف: أتمنى أن لا يكون القاتل المفتش كرادارك. وعندئذ أرسلت جين ماربل لأول مرة منذ تلك الأحداث ضحكة عالية. القاتل.
قالت المس ماربل لصديقتها المسز إليزابيث ماكلودي التي كانت قد وصلت من سيلان إلى إنجلترا: هل فهمت يا إليزابيث ماذا أريد منك أن تفعلي؟ فقالت المسز ماكلودي: نعم فهمت يا عزيزتي، ولكن الأمر يبدو لي غريبا. لا، ليس فيه غرابة على الإطلاق. هذا هو رأيي. إذ كيف أطلب من أصحاب البيت أن يسمحوا لي بدخول دورة الحمام بمجرد وصولي؟ فابتسمت المس ماربل وقالت: إن الجو في هذه الأيام بارد جدا كما تعلمين، والإنسان أحيانا يأكل شيئا لا يتفق مع معدته فيضطرب جهازه الهضمي ويضطر إلى اللجاء إلى دورة المياه حتى ولو كان ضيفا على أحد. لو أنني أعرف فقط الهدف من هذه الخطوة. سوف تعرفين فيما بعد هذا الهدف. فقالت المسز ماكلودي باحتجاج: يا لك من كتوم يا مس ماربل، لقد جعلتني أعود من سيلان قبل أن. فقاطعتها جين قائلة: إنني آسفة يا إليزابيث، ولكنني اضطررت إلى هذا. فمن المحتمل أن تقع جريمة أخرى إذا لم نسرع بالقبض على القاتل. إنهم حقا على حذر، ورجال المباحث قد اتخذوا جميع الاحتياطات اللازمة لضمان سلامتهم، ولكن من المحتمل أن يكون القاتل أبرع منهم جميعا، ولهذا فإن عليك أن تؤدي واجبك يا إليزابيث. إن الواجب يناديك ويناديني معك. فقالت المس ماكلودي: وعلينا أن نلبي نداء الواجب يا عزيزتي جين. هذا ما كنت أنتظره منك. هذه السيارة المأجورة قد وصلت، هلما نمضي. قالت إما وهي تنظر من النافذة إلى السيارة المأجورة التي وقفت أمام الباب: ترى من القادم؟ أوه، إنها عمة لوسي. فقال سيدريك في ضيق: يا لها من فضولية، لماذا جاءت الآن؟ وكان مسترخيا في مقعد مريح واضعا قدميه على مقعد آخر، وقد أردف قائلا: قولي لها أنه لا يوجد أحد بالبيت. كيف أقول لها هذا بنفسي؟ أم لعلك تريد أن أطلب من لوسي أن تقول لها هذا؟ أوه، لم أفكر في هذا. ألا يوجد هنا إحدى هؤلاء الخادمات العجائز؟ ولكن إحدى هؤلاء الخادمات العجائز المسز هارت كانت قد فتحت الباب وسمحت للمس ماربل بالدخول. وأقبلت المس ماربل بنشاطها المعتاد وعباراتها الرقيقة، ومن ورائها صديقتها المس ماكلودي. وقالت جين وهي تصافح إما: أرجو أن لا أكون قد تطفلت عليكم بالحضور هكذا على غير موعد سابق، ولكن عذري أنني سأسافر بعد غد في رحلة قصيرة، ولم أحتمل أن أذهب دون أن أودعكم وأشكر لكم عطفكم على عزيزتي لوسي. لقد نسيت أن تسمحوا لي بتقديم صديقتي المسز ماكلودي إليكم. فقالت إما وهي تصافح المسز ماكلودي: كيف حالك يا مسز ماكلودي؟ لقد تشرفنا بزيارتك. وردت المسز ماكلودي تحيتها وهي تمعن في النظر إلى وجهها ثم إلى وجه سيدريك الذي وقف يحييها. ودخلت لوسي في تلك اللحظة وقالت في دهشة مصطنعة: أوه، أهذا أنت يا عمتي جين؟ لم أكن أعلم. جئت لأودع المس إما التي كانت مثالا للعطف والشفقة في معاملتك يا لوسي. وقالت إما: إن لوسي هي التي شملتنا بعطفها وخدماتها. وقال سيدريك: نعم نعم، إنها لا تكاد تستريح لحظة من العمل في هذه الأيام، ولا سيما بعد إصابتنا جميعا. وقالت المس جين ماربل: أوه، لشد ما أسفت حين سمعت بمرضكم. إن التسمم بالطعام الفاسد أظن السبب هو عفش الغراب. فقالت إما: إن السبب لا يزال مجهول. فقال سيدريك: أراهن أنك سمعت كثيرا من الشائعات عن هذا الموضوع يا مس ماربل. يا مس ماربل، إن التسمم ببزرنخ من أكثر مصادر الشائعات. وقالت إما لسيدريك في عتاب: سيدريك، لا تنسى أن المفتش كرادارك عاد أن الجميع يعرفون الحقيقة الآن، ولا شك أن المس ماربل وصديقتها تعرفان أيضا. ونظر إلى المسز ماكلودي متسائلا فقالت هذه: إنني شخصيا وصلت أمس إلى إنجلترا من الخارج. إذن فلم تشتركي في نشر الشائعات عنا. إنها تسمم بزرنخ في الكاري، هذه هي الحقيقة، وأراهن أن عمة لوسي تعرفها. وقالت إما لمس جين ماربل: أرجو أن تهتمي بحديث سيدريك، إنه يهوى إحراج الناس في بعض الأحيان. وفتح باب غرفة المستر كرانكثورب في تلك اللحظة، وظهر فيه العجوز يدق عصاه الأرض ويقول: أين الشاي؟ لماذا لم تعدوه؟ ثم أشار إلى لوسي وأردف قائلا: أنت يا فتاة، لماذا لم تحضري الشاي الآن؟ إنه معد يا مستر كرانكثورب، وسوف أقدمه بعد تجهيز المائدة. وغادرت لوسي الردها، وقامت إما بتقديم ضيفتها إلى أبيها الذي قال: أحب أن تقدم الوجبات في مواعيدها، إن احترام المواعيد والاقتصاد في إنفاق المال هما شعاري في الحياة. فقالت المس ماربل: هذا شيء عظيم، ولا سيما في هذه الأيام التي ارتفعت فيها الضرائب. فولى العجوز أنفه وقال متهما: الضرائب إنهم مجموعة من اللصوص، هؤلاء الذين يفرضون علينا الضرائب الباهظة، ولسوف تزداد الحالة سوءا.
وعادت لوسي حاملة صحفة كبيرة عليها أدوات الشاي، وتبعها برايان إسلي حاملا صحفة أخرى عليها شطائر وخبز وزبدة وكعك وأشياء أخرى. وقال العجوز كلينكثورب وهو يرمق الصفحة الأخيرة: ما هذا؟ حلوى وفطائر وشطائر؟ أتقيم اليوم حفلة؟ لم يخبرني أحد بذلك. واحمر وجه إما وهي تقول: إن الدكتور كامبر سوف يحضر يا أبي، وهذا يوم عيد ميلاده. وقد رأيت أن فعاد العجوز يلوي أنفه ويقول: عيد ميلاده؟ وما شأننا نحن بعيد ميلاده؟ إن الأطفال فقط هم الذين يفرحون بالاحتفال بأعياد الميلاد. إنني لا أحتفل بأعياد ميلادي ولا أحب أن يحتفل أحد بها. فقال سيدريك: أحسنت يا أبي، لأنك توفر في هذه الحالة ثمن الشموع التي توضع على الكعكة. فقال له أبوه: كفى تهريجا أيها الغلام. وفي تلك اللحظة اقتربت المسز ماكلودي من إما بناء على إشارة خفيفة من مس جين ماربل، وهمست لها قائلة: هل تسمحين لي بالصعود إلى دورة المياه يا عزيزتي المس كرانكثورب؟ فقالت إما فورا: طبعا طبعا. وقالت لوسي: سوف أصطحبك إليها يا مسز ماكلودي. ولما غادرت لوسي والمسز ماكلودي بالغرفة، قالت المس جين ماربل بلهجة اعتذار: إن الجو اليوم بارد جدا. وكان الجميع قد سمعوا صوت سيارات تقف أمام البيت، ومن ثم قالت إما: يبدو أن الدكتور كامبر قد وصل. ودخل الدكتور كامبر يفرك يديه من فرط الشعور بالبرد، ويقول بعد أن حي الجميع: إن الثلوج ستتساقط، هذا هو رأيي. كيف حالك يا مس إما؟ أوه، ما هذا كله؟ هي حفلة؟ فقالت: حفلة عيد ميلادك، ألا تذكر؟ لقد أخبرتني منذ 3 أيام أن هذا اليوم يوافق عيد ميلادك، وقد ساعدتني لوسي في إعداد كل شيء. فقال كومبر في دهشة ممزوجة بالسرور: لم أكن أتوقع أن هذا الكرم كله. إنني لم أحتفل بعيد ميلادي منذ سنوات عدة. شكرا جزيلا يا مس إما. ولما نظر متسائلا للمس ماربل، فقالت له إما: هل تعرف المس ماربل يا دكتور؟ فأسرعت جين ماربل تقول: أوه نعم، لقد رأيت الدكتور كامبر هنا في زيارتي السابقة، كما أنه جاء لعيادتي عندما أصبت بنزلة شديدة، وكان كريما معي جدا. فقال كامبر: أرجو أن تكوني في أحسن حال. فلما أكدت له أنها في أحسن الحال، قال المستر كينكثورب: إنك لم تحضر لعيادتي منذ يومين يا كامبر، ألا تخشى أن أموت دون؟ فقاطعه كامبر قائلا: لا لا، إنك لن تموت إلا بعد سنوات طويلة يا مستر كينكثورب، وهذا ما أنوي أن أفعله. هلما نأكل فإني جائع. وقالت المس ماربل: تفضلوا، لا داعي لأن تنتظروا صديقتي، من المرجح أنها لن تستطيع أن تأكل شيئا. وجلسوا حول المائدة، وقبلت المس ماربل من مس إما شطيرة، وقالت وهي تتناولها: أهي شطيرة؟ فقال براين إسلي: شطيرة من لحم السمك، أعددتها بنفسي. وأرسل العجوز كرانكثورب ضحكة متحشرجة وقال: لحم سمك مسمم، هذه هي العادة كلها على مسؤوليتك يا مس ماربل. وهاتفت إما قائلة لأبيها في عتاب: أبي. ولكن العجوز عاد يقول للمس ماربل: عليك أن تكوني على حذر عندما تأكلين شيئا في هذا البيت، لقد مات 2 من أولادي مسممين كالذباب، فمن هو القاتل هنا؟ هذا ما أريد أن أعرفه. وقال سيدريك وهو يقدم شطيرة أخرى من لحم السمك للمس ماربل: لا تدعيه يفقدك شهيتك، إن قليلا من الزرينيك يصلح المعدة. فقال أبوه: كن شطيرة منها يا غلام. قال سيدريك: هل تريد أن تجعلني ذواقا رسميا؟ هل هذه هي واحدة؟ ودس في فمه شطيرة بأكملها. وضحكت المس ماربل برفق وهي تقضم من شطيرتها، وفجأة شعرت بغصة في حلقها، أو لعلها تظاهرت بذلك، وقالت وهي تلهث: يبدو أن شوكة من السمك انغرزت في حلقي. وأسرع الدكتور كامبر إليها ودفعها نحو النافذة، وجعلها تفتح فمها، وأخرج من جيبه كيسا صغيرا، أخذ منه ملقاطا، وراح ببراعة الطبيب ينظر إلى حلقها وهو محني فوقها. وفي تلك اللحظة عادت المسز ماكلودي إلى الردهة، تتبعها لوسي، وما كادت المسز ماكلودي ترى المنظر أمامها حتى ومنظر المس ماربل وعنقها بين يدي الدكتور كامبر المنحني فوقها، حتى صرخت قائلة: إنه هو بعينه الرجل الذي رأيته في القطار. وبسرعة بالغة تخلصت المس ماربل من يد كامبر، وهرعت إلى صديقتها وقالت: كنت واثقة أنك ستعرفين عليه إليزابيث، لا تقولي شيئا. ثم استدارت نحو الدكتور كامبر وقالت له بلهجة المنتصر: إنك لم تكن تعرف يا دكتور كامبر أن هنالك من رآك وأنت تخنق تلك المرأة في القطار، ولكن صديقتي هذه رأتك بمحض الصدفة، أتفهم؟ رأتك بعينها، وكانت في القطار الموازي لقطارك. فصح الدكتور كامبر وهو يتقدم نحو ميسيس ماكلودي: ما هذا بحق الشيطان؟ ولكن المس ماربل اعترضت طريقه قائلة: نعم، رأيتك وتعرفت عليك الآن، وسوف تقسم على هذا في محكمة.
وعاد كومبر يصيح وهو يتقدم نحو المس ماربل هذه المرة متواعدا: أيته العجوز الشيطانية. ولكن سيدريك أسرع إليه وأمسك به قائلا: إذا فأنت القاتل السماوي. كنت دائما أشعر بالنفور منك ولم يكن أدري لماذا، ولكن لم أشك فيك لحظة. وعندئذ دخل المفتشان باكون وكرادارك، وقال باكون لكامبر: يجب أن أحذرك بأن أي أقوال ستدلي بها الآن ستسجل عليك. فصاح كومبر قائلا: اللعنة عليك وعلى الجميع، هل هناك أحد يمكن أن يصدق هاتين العجوزتين المخبولتين؟ فقالت المس ماربل: لقد أبلغت المسز ماكلودي ما رأته في ذلك اليوم 20 من ديسمبر إلى رجال الشرطة، ووصفت القاتل بدقة. فهتف كومبر قائلا: لو كان الإنسان محط الشيطان ما حظ الشيطان لكنت أنت. وقال المسز ماكلودي: ولكن. فقاطعتها جين ماربل وقالت: لا تتفوهي بكلمة أخرى يا إليزابيث. وعاد كومبر يقول ساخرا: لماذا أقتل امرأة غريبة عني؟ فقالت جين ماربل ببساطة: إنها ليست غريبة عنك يا دكتور كومبر، إنها زوجتك. وقالت المس ماربل حين عادت إلى بيتها ومعها المسز ماكلودي ولوسي والمفتش كرادارك: أرأيتم؟ لقد كان الأمر بسيطا جدا عندما بدأت أشتبه في كامبر، وما كان هو أول رجل يقتل زوجته. ولما رأت نظرات التساؤل في عيون الجميع استطردت قائلة: عندما أخبرني المفتش كرادارك بأمر تلك راقصة الباليه أنا سترافسكي التي اختفت من فرقتها في ذلك التاريخ، والتي قيل أنها كانت زوجة لرجل إنجليزي وانفصلت عنه دون طلاق، أرسلت من يتحرى عنها وعن زوجها، ولم أعلم أنها كانت زوجة لكومبر إلا منذ يومين فقط. وهكذا ازدادت شكوكي في أمره. وكما علمتم من اعترافه أنه أراد أن يتزوج فتاة مرشحة لأن ترث ثروة كبيرة، ووقع اختياره على إما حين رأى ميلها إليه، ولكن زوجته الكاثوليكية المتعصبة كانت عقبة في سبيل إتمام هذا الزواج، ولم يكن من المنتظر أن تسمح له بتطليقها، ولم يجرؤ هو أن يقيم زواجه من إما على أساس ارتكاب جريمة تعدد الزوجات، لأن من الممكن أن يصبح هذا الزواج باطلا في أي لحظة. ولما كان رجلا متهورا متحجر العواطف فقد قرر أن يتخلص منها، ولا شك أن تدبيره في ارتكاب الجريمة بالقطار ثم إخفاء الجثة في التابوت الحجري يدل على مدى ذكائه الخارق. لقد أراد في حالة كشف الجثة أن يجعل للجريمة علاقة بآل كرانكنثورب، ولهذا السبب كان قد أرسل خطابا إلى إما منتحلا شخصية مارتن خطيبة إدموند، وكان قد عرف بأمرها من إما بطبيعة الحال. ولما جاء الوقت المناسب شجع إما على تقديم الخطاب إلى رجل الشرطة، لأنه أراد أن يخدع الجميع ويجعلهم يظنون أن القتيلة هي المدعوة مارتن. ولا شك أنه سمع أن هناك تحريات عن اختفاء أنا سترافسكي، فقرر أن يظلل العدالة ودبر أمر إرسال بطاقة من جامايكا باسم أنا سترافسكي إلى إحدى زميلاتها في فرقة الباليه حتى يوهم الجميع أنها لا تزال على قيد الحياة. وصمتت جين ماربل برهة قبل أن تستطرد قائلة: وكان من السهل عليه أن يدبر أمر لقائه مع زوجته في لندن ويوهمها أنه يريد أن يصالحها وأنه يرجو أن تصحبه إلى أسرته للتعارف عليهم، ونحن نعرف ما حدث بعد ذلك. والواقع أنه رجل شديد الجشع، إذ أنه حين فكر في الضرائب المرتفعة التي ستمتص جانبا كبيرا من نصيب إما في الثروة، رأى أن يقلل عدد الورثة إلى أدنى حد ممكن، ولم يكن يهمه أن يقتل أي عدد آخر من الناس ما دام قد ارتكب أول جريمة قتل، ولعله كان قد قرر هذا قبل أن يقرر قتل زوجته. وهكذا أشاع أن هناك من يريد قتل العجوز كرانكنثورب عندما أصيب هذا بمغص عادي في حفلة عيد الميلاد. لقد تصرف بطريقة توهم الجميع بأن العجوز أصيب بحالة تسمم، وأخيرا وضع سم الزرينيخ في طعام الأسرة، ووضع كمية قليلة لا تقتل أحدا لأنه لم يكن يريد أن يموت العجوز كرانكنثورب قبل أولاده. وهنا قال المفتش كرادارك: وكيف أمكانه أن يضع زرينيخ في الكاري وهو لم يكن موجودا في البيت في ذلك اليوم؟ فأومأت جين ماربل برأسها وقالت: أولا لم يوضع زرينيخ في الكاري، وإنما وضعه في إناء شراب الشونتيه الذي يوضع عادة على المائدة، ولما أخذ الجزء الباقي من الكاري بحجة تحليله في معمله وضع كمية قليلة من زرينيخ فيه ليوهم الجميع أن زرينيخ وضع في الكاري حقا. ثم كان من السهل عليه بعد ذلك أن يقتل ألفريد في أثناء إشرافه على علاجه، وأن يرسل الحبوب المنومة
السالمة المزيفة المليئة بالسم إلى هارولد، وذلك بعد أن أبعد الشبهة على نفسه حين قال أنه لم يعد في حاجة إليها. إن كل تصرفات هذا الرجل تدل على الجرأة والشر والقسوة والجشع، ولشد ما يؤسفني أن عقوبة الإعدام قد ألغيت في هذه البلاد، لأنه إذا كان هناك من يستحق الإعدام فعلا فهو الدكتور كامبر. وقال كرادرك متنهدا: الواقع أن طريقتك في جعل المسج ماكلودي تتعرف عليه بارعة جدا. فابتسمت المس ماربل وقالت: نعم، كنت واثقة أنها ستتعرف عليه من ظهري حين تراه في نفس الوضع الذي رأته فيه وهو يقتل زوجته. وقالت المسز ماكلودي: نعم، كان المنظر واحدا تماما، مما جعلني أهتف قائلة إنه هو بعينه. ثم ابتسمت وقالت: وكدت أقول أيضا أنه هو على الرغم من أنني لم أرى وجهه. وأومأت جين ماربل برأسها وقالت: شعرت أنك ستقولين هذا فستفسدين كل شيء، ولذلك أسرعت وقاطعتك وطلبت منك ألا تتفوهي بكلمات أخرى. إن كامبر يظن أنك رأيت وجهه، ولو أدرك أنك رأيته من ظهره فقط لتمادى في الإنكار. فقالت المسز ماكلودي: الواقع أنني كدت أرتكب هذا الخطأ. وقال كرادرك في النهاية: ولكننا نريد نهاية سعيدة لكل هذه الأحداث يا مس ماربل. فأومأت ماربل برأسها وقالت وهي تنظر إلى لوسي: أي الرجلين تنوين أن تتزوجي يا لوسي، سيدريك أم براين إيسلي؟ فقالت لوسي: لا هذا ولا ذاك. ثم نظرت إلى كرادرك وقالت باسمة: لأنني أريد أن أتزوج شابا وسيما. وأرسلت جين ماربل ضحكة عالية حين رأت المفتش كرادرك يطرق وجهه خجلا وابتهاجا. تمت بعون